سلام، انا عدنان امبروف، واليوم غادي ندوي على كيفاش انك تكون high value man، رجل ذو قيمة عالية في 2023. اولا، الرجل ذو قيمة عالية كيكون عنده واحد الصفات كتخليه يبان وسط الحشد ديال المجتمع، ودوك الصفات كيجذبوا الناس ليه. ونبداو باول step. الرجل ذو قيمة عالية هو راجل عارف قيمته. قلتي ليه انت راه مزيان في واحد الحاجه، ما زدتيش. قلتي ليه انت خايب في واحد الحاجه، ما زدتيش. هو عارف داكشي ديالو، ما كيعتمدش على الناس باش انهم يقولوا ليه positive things باش انه يتزاد ولا bad things باش انه يهبط. هو عارف راسو، متقبل ذاته، كيخدم على راسو باش انه يزيد يطور في الحوايج اللي كيعرف ليهم، وتيخدم على راسو في الحوايج اللي هو خايب فيهم اللي ما كيعرفش. داكشي علاش خاصك تخدم على بناء الثقة ديالك براسك. ثاني حاجه، الرجل high value man عنده واحد الطموح باش يحسن من الوضعية اللي هو فيها، يا ديك الوضعية اللي كانت خاصة ماديه، نفسيه، جسمانيه ولا اجتماعيه، وكيخدم وكيضرب تماره باش انه يحققها. الطموح كيخليه attractive، كيخليه جذاب، لانه كيبين للناس انه عنده وجهه غادي خدام عليها في حياته. فكر في داكشي اللي بغيتي تحققه وبلاني وبدا تخدم كيفاش انك توصل ليه. ثالث حاجه، high value man هو راجل عنده قيم، قيم غادي عليها، ما كيدير فيها لا ها لا، ما كيشفرش، ما كيكذبش، ما كيقدرش، كيتعامل مع الناس مزيان ومع راسو، وعنده علاقة مزيانه مع الله، كيصلي وكيدير الواجب ديالو الديني اللي كيقويه وكيخليه يزيد مازال القدام. رابع حاجه، وهي حاجة مهمه، هو انك ك high value man خصك تكون كتريني، انك تمشي la salle تهز الحديد، دير ال boxe ولا دير حتى ال calisthenics. المهم خص يكون عندك فورما ناضيه ولا خدام عليها وكدير في ماكلتك وفي نعاس كيكون مزيان. هادشي هذا ما غاديش يعاون الجسم ديالك يتطور وصافي، بل غادي يعاونك حتى في الصحة العقلية ديالك ويزيد من ثقتك براسك. خامس حاجة هو يكون عندك واحد الذكاء عاطفي، اولا مع راسك ومع الناس اللي معك. هاد المعلومة غادي نعطيها لك، وكون يمكن لي نبيع لك بالملايين نكون بعتها لك. استفدت بزاف من اندرو تيت وديفيد كاغين، هو انك ما ديهاش في ال emotions ديالك، المشاعر ديالك خليهم على جنب فاش تبغي دير شي حاجه. I made a decision, and my decision was to be the best person I could. And I basically, a lot of mornings I wake up and say feelings. اليوم ما فيا ما يمشي la salle وغدا الدور، ما فيا اللي يصليه، عندي خدمة ولا قرايه ما مكملهاش. هادشي كامل غادي يدي بك الهاويه، غتبقى بلاصتك ما غادي دير والو، ولا كاع الا درتي شي حاجة غادي يكون ال progrès، الانتاجية ديالك ضعيف، غادي بواحد الوتيره بشويه. اللي غنقول لك هو انك ما ديهاش في المشاعر ديالك، لا ان فيا خصني تموتيفا، خصني ننسى داكشي، عندي واحد الحوايج خصني نديرهم في النهار، فيا ما فياش، motivé ما موتيفيش، خصني نديرهم. حتى مع الناس خصك تكون ذكي عاطفيا، هو انك تتعامل معاهم مزيان، توري تعطيهم اهتمام، تعطيهم الحب اللي خصك تعطيهم مع عائلتك of course. so هي عندك عطيتك خمسة الحوايج غادي يعاونوك انك تولي high value man. حاول تسمع هذا الفيديو مرة جوج ثلاثة وتخدم عليهم. حتى انا بحالك هذا الفيديو غادي نسمع عليه وغادي نخدم عليه. كان معاك عدنان امبروف، مش تنساش دير subscribe و like الا بغيتي لهذا الفيديو. تشاو.